عم تعالي اورجيك القميص امبارح، مو قميص وريت شو كان لابس، تيشيرت. شوفي هاي هي، طبعا هلا هاي انشالت من على الغسيل من شوي، بدها كوي. شايفه ما في ولا اي شيء. هلا انا شو حطيت؟ رح اورجيكي المنتجين اللي حطيتهم. في عنا هذا اول شيء، وحطيت كمان وين تبع القهوة والعصائر والشاي، بس هذا بيجي حبيبات. هاد شوفوا كيف بيجي، كيف افرجيك اياه بايدي. بيجي هيك بتحسوه مثل البودره، ملح، عرفتوه طلع كيف. حطيت اول شيء من هاد، حطيت مكان القهوة يعني دورته بهذا الشكل، وبعدين حطيت هذا فوق، بلشت هيك بحركة دائريه، تركتها منقوعه شيء نص ساعة ساعة تقريبا، وبعدين شو اسمه يعني حطيتها بالغسيل، عرفتي؟ بس اصور لك اياهم هيك عن قرب. هدول ما في منتجات بلاهم ابدا، كل شيء يعني كل شغله مخصصة لشيء معين. هي بشكل عام لكل يعني انا بستخدمها، برجع بحط الدواء الثاني الشغلة اللي صايرة. شوفي هاد حطيت منه اول شيء، وبعد ايه دانا مو هاي المصفاية الصغيرة يا عمري. وهاد طلع الشاي، عصير، قهوة، اي شيء. توت بشيله، توت قديش ثقيل وصعب بالولاد اذا اكلوا مثلا ايس كريم او لا، في شيء ثاني للايس كريم. شوفي هذا بيض، دم، بروتين، اي اشياء فيها ايس كريم مثلا. هذا للاولاد للمدرسة كثير كثير مهم يكون عندنا بصراحة. لام، اي شيء يعني تلوين، كله كله بشيله، يعني جدا مهم. في عنا هون كمان هذا مهم لعنا الزيت والكاري والزبده، مو نحن صار نطبخ. هذاك اليوم على بيجامتي بس لا اجا برجع بحطها، ما بأثر لانه يمكن ما اخذ وقت كافي بالتنقيع. هذا زبدة، الكاتشب، الكاري. في عنا كمان هذا شيء تاني، بس هذا كمان بيروح الصوص مع صوص تاني. شوفوا هذا جديد، شايفين؟ هذا جبته الاجدد من هذا. في عنا هون الاحلى، هذا ما فيني بلا. في عنا هون كمان اشياء، هدول السجاد، شايفين؟ مزيل فوري. هدول ضروريات، هدول ما بحسن اقطعهم ابدا من عندي. فهدول روحوا لي وانقذوني عشان التيشيرت تبعي جوزي. طلعوا ريت. شفت شلون نطفت؟ نطفت، بس حبيبي انا بحكي ولا بتهري. القطنيه دائما المواد، هلا انت هلا بتشوفيها ما هرت لانه اول استخدام، وثاني شغله القطنيه بتلعب دور. هلا هاي القطنيه سميكة وجودتها عالية، الله. ما راح تتاثر من اول مرة. هلا لو جايب خامة مثلا تجارية عادية بتهتري عمرتين ثلاثة اهتري. نفس الموضوع. هلا هي نفسها قد ما كانت الخامة منيحة، على كتر هو كتر الغسيل لحاله من غير اي مواد بينزع الثياب معك، عرفتي؟ بس المهم هي هلا مخبيه قميص يعني جوزها. من الاخر بدي البسها 50 سنة وكبها ما بحب 50 سنة. هي هون مخبيه قميص جوزها حبيبي، لانه وسخته بالقهوة وبدها المنتج كرمال تنظفه، وعم يدوروا اثنيناتهم عليه. اركضي حبيبتي اركضي. رح رتب هون شوي معكم مكسرات، okay؟ بعدين بدي انزل اطبخ الرز. في عنا هون هذا اللوز، okay؟ انا كثير صار لي زمان ما نقعت، بصراحة كثير طيب، فبدي افضل هي كمان. في عنا هون لوز نقعه بالمي، انا بغسله اول شيء. هذا بالسهرة كثير طيب، هلا خاصة جايين على الصيف يعني. بغسله شو يا ماما؟ حتى الأولاد بيحبوه كثير. شو يا ماما؟ هذا حد يا عمري. بغسله بتركه هيك، بلا في كاتشب بجيب بحط لكم. غسله بحطه هيك على جنب. لوز. لوز؟ ايه، خليها تاخذ المي على انا بحب اللوز. يا عمري بتحب اللوز. هذا على الغسيل. وهون بقى بدي ارتب كل شيء، بزورات، اشياء.